حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، نحمده على جزيل نعمائه ونشكره على جميل آلائه. هو الأول والآخر والظاهر والباطن، وهو بكل شيء عليم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، لأن الله عز وجل يقول: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وأوصيكم ونفسي بالرجاء والتفاؤل برحمة الله سبحانه وتعالى، لأن الله عز وجل يقول: ولا تيأسوا من روح الله، إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. أيها الإخوة المؤمنون، هذا العصر الذي نعيش فيه اليوم مليء بالتوتر الذهني واليأس والقنوط. نرى كثيرا من الناس مصابين بسوء الظن من الله سبحانه وتعالى ومن الفطرة الإنسانية. كل من نزوره أو نلقاه هو يشكو ريب الزمان وفوارق الحدثان، إما بقلة المال، وإما بالانهيار في الصحة، وإما بفقدان الأولاد، وإما بعدم وصوله إلى غاية كان يتوخاها، فيصاب بالتشاؤم ويصاب بالضعف والخور. ولا شك أن التشاؤم يجعل الإنسان ضعيفا، وإن الإنسان يصاب بالضيق النفسي، وإن التفاؤل
التفاؤل نور من الله سبحانه وتعالى يشرح الصدر ويريح البدن، ويكون الإنسان في حالة من الطمأنينة والسكينة الإلهية. قال الله سبحانه وتعالى وهو يحث على التفاؤل: قل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون ثم تردون إلى يوم القيامة فينبئكم بما كنتم تعملون. أيها الإخوة المؤمنون، منح الله عز وجل الإنسانية جمعاء نعما كثيرة ومنحا جسيمة، وهذه النعم هي التي تميز الإنسان والإسلام من الديانات والحضارات الأخرى. فجميع الحضارات والثقافات مدينة في هذا الشأن للإسلام. إن الإسلام كما منح الإنسان عقيدة التوحيد والمساواة البشرية وكرامة الإنسان، كذلك حارب الإسلام اليأس والقنوط في حياة الإنسان، وبعث في حياة الإنسان الرجاء والأمل والثقة والاعتزاز. لا شك أن الهندوسية تعتقد بعقيدة التناسخ، ولا شك أن النصرانية تنادي بأن الإنسان مذنب وعاص، وإن عيسى عليه الصلاة والسلام صار كفارة لقومه ولبني إسرائيل. لكن الإسلام يعلن بكل قوة وبكل صراحة أن الصلاح والصلاحية فطرة الإنسان، وأن الإنسان مسؤول عن عمله، وإن الإنسان مهما كان مذنبا ولو بلغت ذنوبه عنان السماء، ولو كانت ذنوبه مثل زبد البحر، ولو كانت سيئاته مثل قراب الأرض، الله عز وجل يغفر ذنوبه. ذلك لأن الله عز وجل يبشره بهذه الآية: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. أيها الإخوة المؤمنون، كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم دائم التفاؤل جميل البسمة، لا يعرف الخور ولا الضعف ولا يعرف الإحباط ولا يعرف الانكسار، فإنه كان يواصل أمله بكل استمرارية. كان صلى الله عليه وآله وسلم في مكة المكرمة وكان يضيق عليه وكان يعذب أصحابه، لكنه مع ذلك كان يقول بكل ثقة وبكل رجاء: والله ليتمن الله هذا الأمر حتى يصير الراكب من صنعاء إلى حضرموت، وإنه لا يخاف إلا الله وذيب على غنمه. هذا النبي الكريم إنه كان في الطائف، وكان قد آذاه أهل الطائف وقد ألقوا رجليه حتى جاء ملك الجبل ليطبق الأخشبين الجبلين، لكن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إني لأرجو أن يخرج الله عز وجل من أصلابهم من يعبد الله عز وجل ولا يشرك به شيئا. هذا النبي الكريم إنه كان في غار ثور، وكان المشركون على فم الغار، وقد رأى هذا المنظر وهذا المشهد سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله عنه، فقال ما قال، فقال صلى الله عليه وسلم: ما ظنك بالاثنين الله ثالثهما، وقال أيضا: لا تحزن إن الله معنا، فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. أيها الإخوة المؤمنون، التفاؤل جزء من إيماننا، الثقة جزء من ديننا، الاعتماد على الله عز وجل جزء من إيماننا وإسلامنا. فالمؤمن الحقيقي لا يكون سيء الظن من الله سبحانه وتعالى، ولا يكون متشائما، ولا يكون ضعيف الهمة. وقد أثبتت الدراسات العلمية الآن أن التفاؤل يطيل عمر الإنسان، وإنه يقوي مناعة الجسد، وذلك وعد الله سبحانه وتعالى في الحديث القدسي: أنا عند
نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن التشاؤم وعن التطير وعن تمني الموت، فقال لا يتمنين أحدكم الموت، فإن كان متمنيا فليقل اللهم إن كانت الحياة خيرا لي فأحيني، وإن كان الموت شرا لي، وإن كانت الحياة شرا لي فأمتني. هكذا علمنا النبي صلى الله عليه وآله وسلم. أيها الإخوة المؤمنون، الضعف والخور والتشاؤم يوجد في حياة الإنسان، فلا بد من معالجته، فلا بد من إزالته، ولا يمكن إزالته ولا يمكن معالجته إلا بالإيمان بقضاء الله عز وجل وقدره، ذلك لأنه لا تسقط ورقة ولا تهب ذرة ولا تقطر ماء إلا بإذن الله سبحانه وتعالى. كذلك هذا المرض لا يزول إلا بدراسة السيرة النبوية، كيف النبي صلى الله عليه وسلم واجه المشكلات وواجه المصائب حتى لقي الله سبحانه وتعالى. وهذا المرض لا يزول إلا بمجالسة الصالحين وصحبة الصالحين، ذلك لأن أولياء الله عز وجل يكونون مطمئنين فرحين مستبشرين بما آتاهم الله عز وجل. يقول الله سبحانه وتعالى: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. وقد علمنا النبي صلى الله عليه وآله وسلم أن نسأل الله خيرا ونعوذ بالله من كل شر. علمنا النبي صلى الله عليه وآله وسلم هذا الدعاء: اللهم إنا نعوذ بك من جهل البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. وعلمنا كذلك: اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والحرص والجبن والبخل وضلع الدين وغلبة الرجال. أقول هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها الإخوة المؤمنون، إن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة القدس وثلث بكم أيها المؤمنون حيث قال مخبرا وآمرا: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه، ولا سيما على سيدنا أبي بكر الصديق صاحب رسول الله في الغار، وعلى سيدنا عمر الفاروق قام أساس الكفار، وعلى سيدنا عثمان ذي النورين صاحب الحياء والوقار، وعلى سيدنا علي المرتضى أسد الله الجبار، وعلى سيدي شباب أهل الجنة الحسن والحسين رضي الله تعالى عنهما، وعلى أمهما سيدة النساء فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها، وعلى عمي النبي المكرمين بين الناس أبي عمارة حمزة باب الفضل العباس، وعلى سائر الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أولئك حزب الله، ألا إن حزب الله هم المفلحون. اللهم اغفر لي ولمن أحسن إلي ولوالدي ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم ألف بين قلوبهم وأصلحهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أذل الشرك والمشركين، اللهم أهلك أعداءك وأعداء الدين، اللهم شتت
اللهم مزق جمعهم، اللهم فل حدهم، اللهم نكس أعلامهم، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وآله وسلم واجعلنا منهم، واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ولا تجعلنا منهم. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العلي العظيم يذكركم، وادعوه يستجب لكم، واشكروا نعمه يزدكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأجل وأتم وأهم وأكبر، والله يعلم ما تصنعون.